أهلا وسهلا، مرحبا بكم. مرحبا بالجميع. شكرا لأي واحد كيتابع القناة على يوتيوب ولا على فيسبوك ولا تويتر. مرحبا بكم، مرحبا بكم جميعا. كنتمنى تكونوا بخير. بون، هذا لايف باش نشرح شي أمور درتو البارح درتو اليوم. كاين جوج الأمور غادي نتكلموا عليها، على عقود العمل وعلى مكتب ديال المحاماة، يعني بيرو دافوكا. الناس اللي كيسألوني باغيين إما يديروا استشارات أولا يعطوا الملفات ديالهم مع مكتب محاماة معتمد هنا في كندا. افوكا ماشي كونسلتون ولا شي حاجة، نو، ان فغي افوكا. السلام عليكم. الصوت كتسمعوه مزيان كنظن؟ شي واحد الله يخليكم من شي اخ ولا اخت قول لي راه الصوت 5 sur 5. ممكن بعض المرات راه كنتكلم ولا الصوت ما يكونش في كازا. ان شاء الله غادي نجاوب على هاد الاسئله. مليح الصوت، شكرا. تيري اونري، ثانكس لوت، ميرسي بوكو، شكرا. مرحبا بكم. خليكم تدخلوا شويه. شي واحد البارح كيقول قال لي راك تسرعتي دغيا، ما خليتيناش دخلنا وتكلمتي في مواضيع قبل. وغاديش يكون طويل هذا اللايف حكم اليوم الاحد ديمونش، راك عارفين، شويه العائله وشويه باش نشرح فيه شي امور قبل ما نبداو السيمانه اون الجيري. مرحبا سي عبد الحكيم. راه كنشوف الحكيم. نعم، مرحبا بكم كلكم. الصوت راه مزيان، سي بون، سي سا هادشي اللي بغينا، يكون الصوت زوين. هادو كلهم كيف احصل. كنظن انك جديد سي احمد رمضان. مرحبا. كيف احصل على عقد عمل عندي اي لغه فرنسيه؟ ضروري اللغه الفرنسيه. كنت غادي تجي لكيبيك، كنت غادي تمشي شي مقاطعه اخرى غير كيبيك، وي ما تحتاجش الفرنسيه. الوغ خصك اللغه الفرنسيه بالنسبه لكيبيك. هذا المكتب كيتعامل فقط في كيبيك. خصك تتواصل باللغه الفرنسيه، الا بغيتي خصك تمشي لكي شي امبلوا وتشوف حلقات الاخرين على القناه. كاينين طرق قانونيه على مواقع دائما قانونيه، مواقع حكوميه ولا مواقع ديال التشغيل، دائما عقود مجانيه. سي احمد رمضان. اما المكتب اللي كنتعاملوا معاه خاص بكيبيك، وخصك اللغه الفرنسيه تتواصل بها. مكيناش هادي. هل هل هناك، شفت واحد هذا سؤال فين هو؟ هل هناك عقود عمل بدون خبرة ودبلوم؟ امبوسيبل، مكيناش هادي. كيفاش بغيتي دير، كيفاش بغيتي تجي هنا بغيتي عقد عمل بلا خبرة بلا دبلوم؟ كيفاش وشنو؟ سؤال خطير هذا. ضروري ضروري ثلاثة الحوايج دائما كنكررهم وكنعاودهم. خصك الخبرة والدبلوم والتجربة، ثلاثة الحوايج، واللغة. هادو ثلاثة، ما عندكش هادو ثلاثة راه مشكلة. او ميم طون غادي نتكلم لكم على واحد الموضوع كيف قلت في البداية. موضوع ديال الناس اللي باغيين استشارات مع مكتب ديال المحاماة. خصكم تعرفوا واحد القضية هنا، استشارات بالفلوس. غادي دوزو مباشرة للمكتب، تعيطوا للمكتب ديال المحاماة مباشرة. المكتب هنا في مونريال كيتكلف كلشي، اما استشاره اما ياخذ لك الملف ديالك ديال الدراسه، لونطري اكسبريس، اي حاجه. يعني محامون مختصون في ميدان الهجره. غادي نعطيكم كيفاش نقول لها المعلومات كلها، ورقم التليفون لا بغيتو، والطريقه باش كتواصلوا معهم. ما تنساوش واحد القضيه، هنا راه ماشي بحال الدول العربيه ومش حاجه. راه ماشي غتعيط للمحامي بدا تسولو في التليفون كيفاش وغادي ندير. هنا نو، هنا راه ما يهضر معاك لما خلصتي. هادشي راه معروف. انا في كندا والناس اللي عايشه في كندا عارفه هادشي. المحامي ما يتكلمش معاك في التليفون وما يجاوبكش الا ما خلصتيش جافونس. سي كوم سا كندا. مرحبا بكم في كندا وفي امريكا. راه بحال هكا، دقيقه هنا بالفلوس. بالنسبه للناس اللي عندهم الاهتمام، حيت كاينين الناس كيباغين محامي في الهجره يكون مختص ومعترف به من البارو، يعني ديال هنا.
ماشي بالضروره تعملوا دائما المبدا ديالي، ولكن كاين اللي كيبغي محامي عنده الامكانيات وباغي باش ما يديرش اخطاء مش حاجه، داك كي امور ديالو. كاين اللي باغي يجي دراسه، الناس عندهم امكانيات، كاين اللي باغي يجي استثمار، كاين اللي باغي يدير لونتر اكسبريس وعنده امكانيات. ممكن. En 2011 qu'en 2014 je dois postuler sur les offres fast-food. Or, c'est que l'expérience au moins un an minimum les 2 dernières années على الأقل تكون خدمتي في 2020 2019 20 مينيموم، لأن من 2014 ل 2021 كنظن من الأحسن تكون عندك إكسبيريونس. دائما حاول، ما غاديش نقول لك نو، حاول اون سي جامي بوستيلي. ملي كتبوستيلي ما فيها حتى شي ضرر على أي شي واحد. جاب لك الله طون ميو، ما جابش الله تي غيسيغا، يعني غادي تحاول مرة أخرى، ماشي مشكلة. كيف قلت بالنسبة للناس اللي كي او ميم طون كنشوف لي كومونتير ديالكم وكنحاول ندوزهم باش خويا عندي لا ليسونس ايكونومي سبيسياليزي سبيسياليتي بانك اي اسيرونس فرونسي انجلي فرونسي 7 انجلي 5 اكسبيريونس 3 ans. فهمت عندك 7 كنتكلموا على البوينتاج ولا كنتكلموا 7 ما فهمتش. 5 expérience 3 ans. Bon, expérience 3 ans. كنظن راه فهمت النقاط ديالك هادو 7 5 انجلي فرونسي 7 انجلي 5 سي سا. لا فهمت لونتري اكسبريس اللي عندك هادي، هو عندك سميتو عندك هاد ليكسبيريونس. اجرب في لونتري اكسبريس، عندك بروفيل ديال لونتري اكسبريس سيرتو، وما عرفش لاج ديالك. الا كان لاج موان 40 طون لونتري اكسبريس مزيانه ليك. كاين واحد السؤال هنا s'il vous plaît. Le site H360 public une offre d'emploi technicien chauffage, ventilation, climatisation. J'ai inscrit dans le site. OK. وما فهمتش، ما كملتيش السؤال سي يوسف. انسكريتي واش ابليكيتي ولا حطيتي السي في ديالك؟ كمل السؤال ديالك حيت ما فهمتش السؤال ديالك صراحه. الله يخليكم ملي تحاولوا تكتبوا خذوا الوقت. كمل السؤال ديالكم باش نفهم، لان راك عارفين فاش ما نجاوبكش شي جواب ما يكونش هو هذاك، ما يكون ناقص واش حاجه ولا. بون وي مرحبا بكم. شكرا لاي واحد، شكرا ناس على الفيسبوك ولا على شكرا لكم. هذا اسيستون سوسيال. بون ممكن تحصل عقد عمل مساعد اجتماعي بدون ما يكون مسجل فيه. تقدر دائما في المكتب تحط السي في ديالك في سوميتر فوتر سي في، تقدر تحط البروفيل ديالك، وماشي بالضروره المكتب. سيرتو بالنسبه للناس ديال لي زاسيستون سوسيو. سير طالون مونريال راه تكلمت عليه البارح، هذا راه موقع حكومي ديال لا فيل دو مونريال. كاينين هاد لا سونتي اللي كيتسموا هنا لي ترافايور سوسيو. سي سور ما غاديش تولي ترافايور سوسيال هنا، ان هي سي ميتي ريغلومونتي، خصك ان بيرمي ديكزارسيس باش تولي. بون كتولي كوم اسيستون، نقولوا ليها بالفرنسيه اسيستون، ولكن كيسموه هنا تكنيسيان ولا بون كوم سا على ما خديتي البيرمي. لان هنا ترافايور سوسيال خصك ان باكالوريا لا ليسونس بلوس ان نون دو ستاج. شويه صعيبه هنا، يعني بحال كتقول 5 في لونيفرسيتي 4 بلوس ان نون ديال ستاج. ولكن ممكن سير كيف كنقول راه هذا كتسمى كتجيب ميتي باراليل موازيه على ما عملتي الامور ديالك. سير طالون دو مونريال. كاين طالون دو مونريال لو سيت هذا راه غوفرنمونتال، دائما هادشي راه كتقدم به وداكشي مجاني، خص يكون في كاع الشروط وابليكي. راه كاينين دي زوفر دومبلوا في هذا الميدان هذا. J'ai 34 ans, je suis chef de rang, 5 ans d'expérience hôtel, 5 étoiles luxe. Ah, Diana Hadi, de luxe. Je parle arabe, français, anglais, espagnol couramment. J'ai appliqué en H360. Est-ce que j'ai la chance? Oh oui, دائما علاش لا. واش كيخلصوا لا بي دافيون هادي؟ شوف
كتبقى على حساب لي زومبلويار، يعني حساب المشغل، ماشي دائما. قلنا في حلقات دائما سا ديبون على المشغل. كاين شي وحدين وي، شي قله، كاين الاكثريه نو. يقدروا يخلصوا البي دافيون شي وحدين. كيفاش نشرحها لها؟ شي وحدين كيكونوا شي بلايص بعاد شويه واقفين مزيرين باغي، ممكن. الاكثريه نو. يعني شنو المهم عندك انت؟ انك فريمون تحصل على هذاك لوفر. دونك هو العقد عمل، هذه اهم حاجه. وتجي هذيك الساعه كيف كنقولوا اون فيغا. انا ما كتسهمش، كتبقى لك واحد 800 دولار. ما عرفت منين كتكلم، واش المغرب، الجزائر، منين، ولا 800 دولار راه سي غيان باش تجي. سيرتو ما جيتيش في لاوت سيزون. لاوت سيزون كتكون الطياره غاليه 1400 1300 دولار. ما دابا اكتوبر، سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر كيجيو الناس ب 700 دولار 800 دولار، يعني 5000 درهم مغربيه. خصك هادشي هذا هو المهم. كنتمنىك حد سعيد. وي نتوما راكم مطلوبين لوطيغي وداكشي. كنظن لا فيك الشروط كلها، كنظن راه المكتب غادي يتصل بك. Une licence en français. J'ai une expérience de 3 mois. Non, bah, tout de suite, là, c'est minimum 1 an d'expérience parce qu'on a plus de chance. Minimum 1 an. دائما خصك. هنا كيتكلموا مالوغوزمون دائما كيتكلموا بالوراق، كنقولوا بلي دوكيومون. خصك لي تو سكي جوستيفيكاتيف خصك تعطيهم ان راه صافي 1 an. 3 mois je crois. 3 mois non, c'est pas ما كافياش. J'ai passé des entretiens avec Résolu et groupe interprovincial, mais جابش الله. Bon, défaut درتيهم عندي خويا entrepreneur في كندا. est-ce que c'est vrai ce problème؟ ديفو اللي درتي ليهم عندي خويا حسب ما فهم زعما كنحس انك قلتي ليهم راه عندك خوك اونتربرونور في كندا رفضوك. ما نظنش. نو ما نظنش. كاين شي حاجه اخرى. شوف ما عرفتش شنو انك درتي نوتروبي سي بون ديجا سي ان بون ديبي. ان راه عندك واحد البروفيل كي ريسوفابل، يعني مقبول من عند هاد لي زومبلويور. يعني حاول مره اخرى. قضيه ان خوك حيت قلتي لهم خوك انتربرونور، نو بالعكس. هنا كاين واحد القضيه في القانون كتسمى مومبر دو فامي كي اون ان بون دوسي، كتعطيك دي بوين سورتو في لونطري اكسبريس وفي لي ديمارش ديميغراسيون. اللي عندك لا فامي راه عندك دي بوين. او كونترير بالعكس راه غادي تساعدك ان عندك خوك بون كيكون عنده ان بون دوسي. كنظن وي ملي كنقولوا ان بون دوسي يعني ما عندوش دوسي كريمينال في كندا. اللي عنده دوسي كريمينال في كندا مشكله، هذيك كتاثر عليك، يعني عنده شي سابقه ولا شي. اما لا كان بحال اي واحد بون ما عنده حتى شي مشاكل، بالعكس راه كتزيدك النقاط. عندك دي زافونتاج سيرتو في لونطري اكسبريس وفي اي حاجه كيثيقوا فيك. في القانون هم راه كاينه مومبر دو فامي كي اون ان بون دوسي. Bonsoir, j'ai 43 ans, algérien, marié. مرحبا بهاد الناس ديال الفيسبوك. كلشي ما كاين حتى مشكل، راه كلشي كيطلع عندي انا في هاد البلاتفورم. الناس ديال الفيسبوك راه كنشوفكم. الله يخليكم. ما تنساوش ديروا دي لايك ديك القلوبه وداك الشيء باش يطلع، غادي يطلعوا عندي. وي راه كنشوفكم. فيسبوك راه بحالكم بحال يوتيوب، راه كلشي حتى تويتر. Bonsoir, j'ai 43 ans, algérien, marié. J'ai 2 ans dans l'administration. Quelles sont mes chances? Ouais, ça dépend. Ça veut dire l'administration, c'est vague. Administration ممكن تمشي للسيكتور بونكي، ممكن تمشي للسيكتور سيرفيس على كليونتيل، ممكن تمشي بزاف د الحوايج. المكتب عندهم سيرفيس على كليونتيل ممكن نجرب فيها. سينو 43 ans سي سور لاج في لونطري اكسبريس لاج ما كيعاونكش في لي بوين، ولكن اللي عندك دي بوين فور بحال لا لونغ و سميتو ليكسبيريونس لي ديبلوم والديغري ديال الدبلوم ديالك. واش عندك ليسونس، عندك ماستر، واش عندك، هادو كاع كيلعبوا دور. غادي تحاول مع لي بروفانس بحال هادشي ديال نوفو برونزويك. حلقه ديال البارح انا رجعت على القناه. نوفو برونزويك ممكن، مانيتوبا ممكن. اما بالنسبه لي زوفر دومبلوا غتشوف كاينه لادمينستراسيون في طالون مونريال حتى هي وي كيطلبوهم. ما خسرتي حتى شيء. بالنسبه للمكتب كنظن كاين سيرفيس على كليونتيل وداك الشيء. الادمينستراسيون ما عرفتش واش تمشي تابليكي في لي بانك، تابليكي في لي زاسيرونس. هذا هو فين غادي تابليكي، ولكن حاول مع لي بروفانس سي ميو. الناس ديال الفيسبوك
مرحبا. وي او ميم طون غادي نتكلم لكم وغادي نوريكم على ما اسمحوا لي واحد الدقيقه دائما باش يكون داكشي. فوالا كيف كتشوفوا دائما كنتكلم معكم. هذا المكتب كنتعامل معاه قانوني، غيون دو افوكا دروا ديميغراسيون. هادو قانونيين، هاد التليفون ديالهم افوكا دروا ديميغراسيون، دي زافوكا هادو محامون ماشي من ولا باش نتفاهموا. محامي ولا بلا ما نتكلم في هذا الموضوع هذا عنده حق كينوب عليك في المحكمه في اي حاجه، مع عول الهجره مع لاجون فيزا في كل شيء. غادي ماشي كلشي غادي يحتاج لهذا الشيء، نو ما عنده حتى علاقه بالمكتب ولا لي زوفر دونبلوا، ما عنده حتى علاقه. كنتكلم على الناس الاخرين. كي بغيتي تجي تخدم هنا، بغيتي تعرف، بغيتي تقرا يتيدي، ها هي اوبسيونير لا ريزيدونس بيرمانونت. الناس اللي كيسمعوني من داخل كندا وباغي عنده مشكل ولا باغي يقدم على لا ريزيدونس بيرمانونت ما عارفش كيفاش، بون حتى بالنسبه للناس اللي باغيين لا سيتوانيتي كنديين، حل انا نخلي لكم اللين ديالو. كونتاكتينو كتعمر هذا، كتكليكي عليها، كتدخل الاسم ديالك، ها العنوان ديالهم، هادشي راه قانوني ومسجلين في لو بارو ديال كيبيك، والمكتب في مونريال من اكبر المكاتب في مونريال. دخلوا له شوفوا قراو عليه، والناس اللي عايشين في كندا راه في مونريال في كيبيك راه عارفين هادشي. ها التليفون ديالهم، الاسم ديالك، كوريال، تليفون، كومونتير اشباري، جو نسوي با روبو، انفويي. ها هو نوض بيرو، ها الادريس ديالهم موجودين في من ارقى الاماكن هنا في مونريال، فيو مونريال. الناس اللي كتعرف هنا بحال كنقولوا حنا في كازا بولفار انفا ولا عين ديا ولا شي حاجه، المكتب كبير. ها هو غيون دو افوكا دروا د ليميغراسيون، راه مسجلين في البارو ديال كيبيك، البارو ديال كيبيك كوم كوا سي دي زافوكا، ماشي نابورت كي. مني اتصلوا بهم كتبوا ريفيرونس باب كندا، راه عندكم واحد الريستون، عندكم واحد غينقصوا لكم، لان الكونسلطاسيون بالفلوس ماشي فابور باش نتفاهموا الناس. هنا كندا كيف شرحت راه ماشي نفس الشيء، ماشي غادي تهضر في التليفون مع محامي في الدول ديالكم عاد باش يعطيك رونديفو. هنا راه ما يهضرش معاك الا ما كنتيش خايد رونديفو باش نتفاهموا الناس عارفينش. ما عندكش رونديفو ديجا خلصتي لا كونسلطاسيون ما يهضرش معاك، باش تكونوا عارفينش. الله يخليكم بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذه الامور هذه. ها هي ريزيدونس بيرسونيل. كاين حتى شي ناس اللي عندهم ديكا كومبلكس، الناس اللي كيسمعوني من داخل كندا كاينين اللي عندهم زواج، مشاكل، كاين اللي بغى يحيدوا له الاقامه دائما. راه كاينين ناس كتعيش شي مشاكل هنا، راه ماشي اي واحد كلشي. كاين اللي جا فيزا فيزيتور، ها هي فيزيتور وسوبر فيزا، جيتي سائح بغيتي تقلبها، عندك مشاكل بغيتي تبدل الاقامه، بيرمي ترافاي لقيتي فيه مشاكل، شي كله كاين. هادو محامون باش كيدافع عليك. وعندكم واحد نقص غيستون، ديروا ريفيرونس باب كندا. غادي نرجع لهذا الموضوع من بعد. نرجعوا لي كومونتير. Je voulais savoir combien de temps ça prend pour changer d'un visa temporaire au visa de travail. هذه كانت باش نتفاهموا. هضرت على هذا الموضوع هذا كون جيتي من ايامات الكورونا. وي قبل لو 30 اوت غشت 2020 كان داروا واحد ليكسيبسيون انك تحاصل هنا ممكن لقيت اوفر دونكلوا كيعطوك بيرمي ترافاي بلا ما تخرج من كندا. دابا واخا تجي وتلقى اوفر دونكلوا، جيتي فيزا توريست لقيتي اوفر دونكلوا، يعني شي واحد قال لك انا غادي نشغلك، مرحبا هاك، خصك تخرج من كندا، خصك ترجع للبلاد ديالك وتدفع الاجراءات، ضروري تخرج من كندا. الا كاينه واحد الحاله ما نقدروش نتكلموا عليها مباشره، حيت هادو كيتسماو ما غاديش تسمى بحال الاستشاره، وانا ما يمكنش نعطيك استشاره. كاينين حالات اللي تقدر تبقى هنا بلا ما تخرج. مالوغوزمون ما نقدرش نقولوها على المباشر، لان بحال كنعطيك استشاره وانا ما نقدرش نعطيك استشاره باش نكونوا فاهمين. الوغ اتصل بالمكتب. En aucun cas, les conseils exprimés sont de nature juridique, cela reste un partage d'expérience personnelle. ما يمكنش نبدا نعطيك انا استشاره قانونيه، سينو راه بحال كنتخلص عندك وانا ما كنتخلص في والو، هادشي مجاني. اذا بحال كندخل في واحد لو شون
محامي مش حاجه نو. يعني غادي يقدروا يقول لي راني كتخلص وانا ما كتخلص ما عندكم والو. اذا خصك تتصل بالمكتب. وكاينين اجراءات قانونيه هنا، حالات استثنائيه كنسميوها دائما في القانون، راه كاين شي حاجه كتسمى دي زيكسيبسيون، ممكن تبقى هنا ولكن خصك استشاره ديال المحامي. انا هادشي دي بارطاج ديكسبيريونس وحكم لا باز ديالي، واش الميدان ديالي، الدراسات ديالي والتجربه ديالي كنشاركو معكم. انا ما عندي حتى شي هدف مادي، سينو غادي نوليو في الماديات. Salut, vous et tout le monde qui regarde cette séance soda au moment, spécialement sodage, le pétrole est capable de soder le هاد السودور سيرتو ديال هاد لي باطو والسومارين، راه يعني كيسوديو تحت الماء. شتي رانا عارف هاد القضيه هادي من اكبر الحوايج اللي كيقلبوا عليهم في كيباك. كنتي فريمون كنظن راه انت اش كتكلم عليه. السودور ديال لي هادو ديال السومارين ولي باطو داكشي مطلوبين بزاف. ابليكي في المكتب اللي عندك الفرونسي تتواصل، عندك الدبلوم، عندك التجربه، المكتب اش 360 طالون مونريال وغيشي امبلوا. يعني عندك هادشي كتقول انت راه من الناس اللي كيدخلوا في اسرع ما يمكن، لان هاد السودور ديال لي سومارين ديال لي باطو مطلوبين بزاف. Je suis ingénieur en électronique, 40 ans, 15 ans d'expérience dans le domaine d'électronique, système de sécurité. Oui. Talent Montréal ou le Maxib H360, Talent Montréal. Ou guichet emploi. ما كنظنك تعرف حلقه متبع الحلقه ديالي guichet emploi راه غوفرنمونتال فيدرال ابليكي في هاد كوم كو انجينيور. دائما هاد الناس باش ما نعاودش نكرر، هاد الناس اللي عندهم دي ميتي بحال هكا ريغلومونتي، باش تفهموها راك انجينيور ما تجيش هنا تدخل تولي انجينيور. شي باش نكونوا فاهمين تمي كذب عليك شي واحد كاع لي ميتي ريغلومونتي انسى، غادي تدخل بديك ليكسبيريونس ديالك، غادي تدخل بديك لي ديبلوم ديالك، ولكن باش يولي عندك داك لو ستاتيو لو تيتر ديال انجينيور ميدسان جيروجيان افوكا بو نابورت، راه خصك دير هنا دي تيست وتمشي تاخذ البيرمي ديكزارسيس من لورد ولا من الكوليج ولا من لورد. لا بليبار سي دي زورد ولا السانديكا ديالهم ضروري. ميكانيسيان حتى هو، الكتريسيان، سودور خصو ين كارت دو كومبيتونس. هي كاين واحد القضيه بالنسبه لنا هاد الناس اللي ميكانيسيان ولي سودور وهادشي كيقدر يخدم لا سوبرفيزيون ديال الميكانيسيان اللي عنده لا كارت كومبيتونس باش كيخدم، وهو كيعطوه كوم ابرونتي في لو ديبي باش كيبدا ياخذ من بعد كيتعلم، كيعطوه كلاس 1 2 3 كيمشي. باش ما نطولش عليكم، حيت هاد لي ميتي راه كلشي هاد الدوله هادي اي مهنه بناي اي حاجه خاصك une carte de compétence ولا خصك ان بيرمي ديكزارسيس. ما يمكنش تجي وتولي دير هاد المهنه. La licence biologie عندي expérience laboratoire des analyses مي ماريي عندي بنيه واش شي افونتاج. وي سؤال مزيان. هذا موضوع كنتكلموا فيهم وكنشوفوا ناس كيتكلموا فيهم بزاف. بالنسبه لك انت المهنه ديالك بروميير شوز تكنيسيان اون لابوراتوار هي هذه، باش نتفاهموا لك انت كتقلبي على الستاتيو ديال المهنه ديالك تكنيسيان اون لابوراتوار مطلوبين. تو سكي لابوراتوار ريشيرش فارماسيوتيك كلشي هادشي مطلوب. سالتي السؤال واش الحياه بون كله، باش نكون معك صريح، كله كيفاش كيستقر هنا في كندا. كاين اللي كيعجبو الحال، كاين اللي ما كيعجبوش الحال، وكله كيفاش، هذا موضوع كبير، كله كيفاش كيتانتيغرا. قريتي وخدمتي خدمه مزيانه ربما يعجبك الحال، لان هنا ظروف المعيشه ما تبانش لكم ساهله، راه شويه صعيبه للناس ما عندهمش مدخول في المستوى، راه صعيبه شويه بالنسبه للناس هنا. كاين اللي كيعاني سي سور، لان هنا هذه بلاد ديال الكونسوماسيون، يعني خصك فلوس دائما، فلوس كيولوا عندك الولاد خاصك فلوس، خاصك دار، خاصك طوموبيل مزيانه، خاصك دي زاكتيفيتي، خاصك سافر، خاصك اذا خاصك فلوس، خاصك تزيد فلوس. قد ما خدمتي مزيان قد ما تعيشي مزيان. هذا هو نعم. كيبقى الجو شويه ممكن تادابطي معاه، كيبقى هاد لي طاكس وداكشي شويه طالعين، ولكن سي نورمال، راه اي بلاد
اذا كتبقى كل واحد ولا بيرسيبسيون ديالو باش نتفاهموا. كاين اللي يقول لك لا كندا ما كاينش، كاين اللي يقول لك لا كندا صافا سا مكونفيان. هي حاجه اللي غادي تعجبك هنا هي لا سيكوريتي كمان. انت كامراه ولا بنتك ولا انت ممكن تخرجي، ممكن ما كاين حتى شي امان بمعنى كلمه، ماشي بالليل بالنهار ما كاين حتى مشكل. امور اخرى راه كتبقى كيبقى الجو ولي تاكس وداك الشيء. النصيحه اللي كنعطي خصك تخدمي خدمه مزيانه، تخلصي مزيان انت ولا الراجل ديالك، تعيشوا مزيان، تعيشي في حي مزيان، غادي تلبسي مزيان، تاكلي مزيان، تولي صافي تقدر ترجع لبلادك. الشيء اللي كنشرح فيه، ما عندكش خدمه مزيانه ما يمكنش لك ديري هادشي. كيطيحوا الناس في الاحباطات وكيطيحوا في دي ديبرسيون، بزاف المشاكل. هذا موضوع كبير. عمل سائق شاحنة أكثر من 12 سنة خبرة، ولدي كل الرخص، ولدي مستوى وأتكلم الفرنسية بطريقة لا حدود. وي ممكن تقدم في البيرو اش 360، وممكن تقدم في نوفو برونزويك مانيتوبا في لو سيت ديالهم اوفيسيال ديال ليميغراسيون ديالهم. راه كيقلبوا نوفو برونزويك كيقلبوا لي دو شوفور بوالور لونغ ديستونس. وي قدم. وملي كنقول قدم يعني راه الشيء كله مجاني غراتوي، ما كتخلص لا شيء. كتقدم الدبلومات، كتعمر البروفيل ديالك، جاب لك الله فيك البروفيل وقاو فيك داكشي، كيتصلوا بك كيكملوا معك الاجراءات بلا شيء. ما كان هادشي كنتكلموا في لي زوف دومبلو، عقود العمل، كتخلص والو. لونطري اكسبريس ماشي هي عقود العمل، حنا دائما كنتكلموا دابا في لونطري اكسبريس، في اسمحوا لي عقود العمل. سجلت في هاد التظاهره اللي رايح تجري في كندا. وي بعثوا لي دعوه، ما فهمتش انا، ما نقدرش ننتقل هنا ونحضروا على المباشر. بغيت تحضر على المباشر، مش بالضروره تجي هنا. كتكلم لي واقيلا انت على ديستيناسيون كندا، دوزت قبل هادي شي 3 جور، ولا على كيبيك صالون ديميغراسيون د كيبيك. كاينين جوج راه هما الناس اللي كيسمعوا الحلقات راجعوا الحلقات ديال الاسبوع اللي فات. كاينين جوج تظاهرات، كاين ديستيناسيون كندا وكاين صالون ديميغراسيون د كيبيك. كتسجل فيه وكيعطوك واحد باش تحصل على بون دي زوفر دونبلوا، تشوف اجراءات الهجره، اجراءات العمل، لي فيزا، تشوف كلشي. و ميم طون كتحط البروفيل ديالك. الا شافك شي امبلويور راه كيكومونيكي معاك، كيتصل بك الا عجبو الحال وداك الشيء، لانك تحط كاع ديك لي كومبيتونس لي كاليفيكاسيون ديالك. وي اون لين توتي فيرتويال، ميمكن ما غاديش تجي لكيباك ولا تجي لكندا باش يديروا معاك، نو اون لين فيرتويال. قبلوك عرفت كيدخل معاك في الاجراءات وداك الشيء. الناس ديال فيسبوك وي قلوبه ديك، الله يخليكم ايميل هذاك باش تطلعوا اللايف، الله يخليكمش ما يمشيش. سي سا ناسيونيتي دير يجيب سون فخير واش سلام. واش سي فغي كاين عندك فخير واحد في كندا عنده ناسيونيتي يدير يجيب سون فخير وشي واحد من لا فامي بارينا ساسون كو سوي ماريي افيك دي زونفون. كيبيك نو، كانت قبل 93 كنظن القانون تبدل في 1993 ولا 94 باش ما نغلطكمش، والله اعلم. في ذاك الوقت كانت هذه القضيه في كيبيك، ما بقاتش. كيبيك نو. كاينه مقاطعه درت حلقه عليها في بريتيش كولومبيا هذه القضيه هذه، وفي مانيتوبا كيتسمى دامانا، غادي نقولها بالعربيه. وي الا كان في مانيتوبا راه كاينين بزاف في مانيتوبا جاو بهذه الطريقه، منهم من شمال افريقيا، المغرب، الجزائر، تونس. كتكون لا فامي ولا الاسره ديالو كيضمنوه، خصو يكون هو خدام وعنده خدمه صعبه، يعني 50000 دولار بلس. 50000 دولار بلس ماشي شي حاجه. المهم كويزيني راه كيربح 50 كمثال. ترافايور سوسيال كيف شاف هذا السيد، يعني فونكسيونير ديال الغوفرنمون كيربح 90000 دولار باش تفهموا. كيربح 50 ممكن يدير هذه القضيه وما يكونش، وتكون عنده فين تستقر معاه، يعني منزل ولا دار. سي سا مانيتوبا وبريتيش كولومبيا كاين هذا البروغرام اللي كتكلم عليه انت، انه كيضمنك وكيجيبك. كيبيك نو، يعني الاخ ديالك كاين في مانيتوبا ولا بريتيش كولومبيا ممكن يعملها معك. يعني اجراءات خصك تسول عليهم، ما نقدرش نشرحهم لك كلشي كنحاول نعطي لك كلشي اون ميم طون شويه المعلومات. كنرجع دائما الناس اللي بغاو بحال هاد الامور هادي
حيت كاين شي امور كتهم خصك محامي باش نتفاهموا، باش نكونوا خصك محامي، ما يمكنش اي واحد يعمل لك بحال الامور هذه. غنرجع ليها المكتب اللي كنتعاملوا معاه، ها هو بيرو دافوكا في مونريال، التليفون ديالهم، تعمر فورميلار باش تكونتاكسيهم. هيا بخوني ان رونديفو، كتكليكي عليها، كتعمر المسائل ديالك، وكتكتب انت شمن دوله، ريفيرونس باب كندا كتبوها، حيت عندكم واحد كينقصوا لكم هذه الناس اللي بحال هاد الامور اللي كيتكلم عليها الاخ ديال الباريناج وداكشي. وتكتب ريفيرونس سوي با روبو انفويي، وكتصل بهم اما باغ زوم ولا سكايب ولا بالتليفون ديريكتومون. عندك العائله هنا، ولا بغيتي تتصل انت بالتليفون ديريكتومون. ها الكوريال ديالهم، هذه سون افير ديال لي زافوكا ديال المحامون في مونريال. ارجع معكم. رجعوا الكومنت. مشكور الأخ كريم من المغرب، 46 سنة، سائق سيارة إسعاف، زوجتي ممرضة، 3 أبناء. من هنا نقولها لك مباشرة، الزوجة ديالك هي الأولى، هي اللي خصها تقدم على عقود العمل بصفتها أنها انفيرميير، عندها 20 طون ديكسبيريونس. ما كيهمش الولاد تقدمها عندك، قدمها مزيان، هاد الدولة باغا الولاد واخا يكونوا عندك 6 ماشي مشكلة. الولاد راه بالعكس كيعاونوا، هما باغيين يعمروا البلاد، كيعمروها بناس فيهم الكفاءات والدبلومات وفيهم وفيهم. الزوجه ديالك كاين تقدم في الاول، هي تكون تقدم في عقود العمل ديال لي زانفيرميير. رجع الحلقات ديالي ورجع للمكتب، رجع الحلقه ديال نوفو سكوتيا الا بغيتي تجي لكيبيك، نوفو برونزويك اسمح لي، راه كيقلبوا على لي زانفيرميير حتى كيفاش كيقلبوا عليها. يعني خص يكون فيها الشروط 3: دبلوم، تجربه، اللغه تتواصل، كنظن انفيرميير يبارلي يكومونيك اون فرونسي سور. يعني الزوجه ديالك كاين تقدم على عقود العمل، وكنصحك تعملها في اسرع ما يمكن، ان هذا الوقت محتاجين. فكرتوني الناس اللي كيسمعوا الحلقات، راه غدا عندنا انتخابات، ربما ما غاديش تهمكم بزاف، ولكن غادي نقول لكم علاش غادي تهمكم. كاين انتخابات فيدراليه غدا لو 20 سبتمبر، غادي نصوتوا اما ننجح الحزب الليبرالي، راه هاد الامور ديال هاد لي بروسيدور، هاد القوانين ديال الهجره غتبقى كما هي. لا نجح الحزب المحافظ، تكلمت على حلقه سابقه، 80 70% غادي يغيروا من هاد الاجراءات ديال الهجره، غالبا يغيروها. علاش؟ منهم ديك 400 الف مهاجر اللي كان كندا باغاها كل سنه، اللي عقلتو في ديسمبر 2020 بغاو 400 الف، مليون و200 واحد من هنا 2023. ما نظنش غادي تبقى لا تطلع الحزب المحافظ. المشكل ان الحزب المحافظ هما اللي عاطينو غادي يربح، كيقولوا غادي يربح. غنعطيكم الخبر ان شاء الله الاثنين ولا الثلاث. J'ai postulé H360, cependant, il y a uniquement le Québec. Oui, juste le Québec. Le total de mes points sur le profil d'entrée express, 315. Est-ce que ça marchera si j'envoie une demande d'intérêt à une province؟ هذا سؤال ما نقدرش نجاوبك عليه مباشرة، لأن هذا تسمى استشارة قانونية، وما عارفش أنا الدوسي دير كما هو، ما نقدرش نعطيك شي حاجة ديرها، لأن سيرتو في لونتري اكسبريس هذا مشكل. صراحة بالنسبة غنجاوبك على الاش 360. وي كاين خاص بكيبيك، انا كنقولوا كيقولوا ان شاء الله، قالوا لي في اخر مره انهم باغيين يعملوها في اونتاريو، يعني خارج كيبيك، نتمنوا يعملوها ان شاء الله. بالنسبه للسؤال هذاك الشطر الثاني ديال السؤال ديالك، ما مباشره ما نقدرش نجاوبك، لان هذيك كتسمى استشاره، خصك تتصل ب بالمكتب. المكتب غادي نرجع عليه، ها هو المكتب، لان ما يمكنش بحال هاد الامور هذه، خص تكون سيغ سيغتان، خص يشوفوا الدوسي ديالك، عليك بالمكتب هذا ويعطوك استشاره. عندو الاخ اللي كيشوف هاد ها هو، وغادي نخليه افوكا ريوندو. رجع Salut gentlemen, je voulais postuler au Québec, mais le programme Arrima tarde vraiment. Ça c'est vrai. كنقولوها وكنعاودوها.
Faire, s'il vous plaît, je suis sage-femme principale, expérience 22 ans, Nouveau-Brunswick. درت حلقة قبل أمس avant-hier. Nouveau-Brunswick. sage-femme راك تدخلي في لا سونتي مطلوبين Nouveau-Brunswick. يعني فوتي كيبيك. وي فوتي كيبيك حيت غادي تعطلي. فك الشروط ثلاثة هم Nouveau-Brunswick قدمي كاينين عندك حظوظ كبيرة وباغيين لا سونتي بزاف. دائما بالشروط ديالك. دائما كنذكر الناس هادو كيبقاو en aucun cas هاد لي كونساي اكسبريمي اللي كنعطي sont d'une nature juridique, cela reste un partage d'expérience personnelle. ماشي استشارات كنعطيكم باش ما تسماش كنتخلص من عندكم وشي حاجه وانا ما كنتخلص ما والو. هادشي مجاني باش نتفاهموا. هادشي نصائح ودي بارطاج باش ما ندخلوش في ان كونفلي دانتيغي. نكتبوها بالعربيه هاي. شنو هي؟ السلام عليكم متزوج، عندي 2 أبناء، عندي دبلوم كهرباء الماء وليس عندي البكالوريوس. عندك نيفو بكالوريا وممكن تقدم على هاد العقود عمل نيفو بكالوريا وكتواصل 3 شروط دابا نكتبهم كنسى. تتواصل باللغة ضروري، الفرنسية لك تعجب كيبيك، الدبلوم ضروري وتجربة. تجربة خصك بخير، خصك إثباتات أن عندك تجربة، شهادة العمل، سي بي بي، سي ان اس اس، ما عرفتش من دولة كتكلم فيها، ما يثبت أنك مارستي هذه المهنة وعندك تجربة على الأقل سنة. 3 الحوايج مهمين. سجلت في تي اف في ال تي اس. السلام عليكم، دكتورة أسنان مع تخصص عملية باقي ما قبلونيش. عندك حل أخرى عقود العمل حاولت ما في اكسبريس اونتري ما نورمالمون كنظن دكتوره يعني ميدسان مطلوبين، دونتيست سي سا، دونتيست دكتورة اسنان مطلوبين بزاف. وي وعندك لي تيست درتي لونتري اكسبريس ما عرفتش كيفاش ما عطوكش. سي سور غادي ننصحك دائما لان بحال هادو هنا فين غادي نرجعوا بحال هادو ملفات كيبغيو شويه الخدمه، حيت ما يمكنش غادي نقولوها في المباشر بحال هكا. قدم على كنظن اختنا الاخ كريمه كنظن من شي دوله عربيه، حاولي التقديم في على مواقع حكوميه ك غيشي امبلوا، غيشي امبلوا سي سا، موقع حكومي كندي، ولا على طريق المكتب اش 360، ولا عملي استشاره قانونيه مع محامي اللي كنتعاملوا معاه. لان بحال هاد الامور تي دكتوره غادي نعاود نرجع. ها هو الا كنتي كتشوفي هاد الشيء ممكن ترسلي استشاره قانونيه هنا، ماشي مجانيه دائما، هذه بالمبلغ. هذا المكتب مباشره منكم، مباشره مع مكتب محاماه معتمد المرخص له من نقابه محامين مونريال. ها هو الاسم ديالهم، ها التليفون ديالهم، رقم الهاتف، ممكن تملئي هذه وترسليها اليوم وما يتصلوا بك، ولكن ماشي مجاني. لان بحال هاد الامور هذه ما نقدرش نجاوبك مباشره. Merci beaucoup. Anna, j'ai une convocation, parfait, pour un entretien à Marrakech. حيت كاين تفات porte ouverte de Québec. مزيان. Ce sera le 15 octobre ان شاء الله. واش هما كيخلصوا هما البيي ديال ما فهمش هذه البيي ديالاش طابلات، ما فهمش هذيك صراحه، راه ما عنديش هذيك، كنحاول. اول حاجه مبروك عليك مني جات كونفوكاسيون دو لونتروتيان مراكش، ولكن هاد بوغ اونتروتيان مراكش هاد مع بورت اوفير دو كيبيك. سي سا بورت اوفيرت، حس صحابتك شي مكتب ديال كونسلطاسيون شي حاجه. بورت اوفير دو كيبيك وي سي بون. كنتمنى لك الخير. قضيه ما فهمت السؤال الاخر، البيي ديال الطياره كتكلمي عليها، ما نظنش شنو ما كيخلصوش بورت اوفير دو كيبيك وداكشي ما كيخلصوش لي بي وداكشي. نو لي بي دافيون انا فهمت البي دافيون يعني شي مشغلين حالات استثنائيه وقليله، راه ماشي كاع لي زومبلويور هنا في كيبيك كنظن كيخلصوا الطياره، ما كايناش هادي الا شي وحدين كيكونوا في شي مناطق بعاد باش كيشجعوا بنادم يجي يخدم عندهم واقف ومزير على خدامه دي سيرفا ولا كويزيني ولا بيولوجي شي حاجه في شي منطقه بعيده شويه، كيخلص البي دافيون.
قليل ماشي كلشي. انا اول حاجه كنتمنى لك الخير وسي بون، نرى فيك البروفيل ديالك، فيك عندك عندك لي كاليفيكاسيون باش ديرها. Qu'est-ce que tu proposes de faire? 5 ans d'expérience, j'ai 31, j'ai 3 enfants, 4. سي السا بحال هاد الاسئله، شنو واش من النيفو عندك ديال الدراسي؟ شنو هو؟ باك بلس 1 بلس 2، اش عندك؟ لا ما يمكنش بحال هادشي، ما يمكنش في نعطيك شي نصيحه ولا شي حاجه وما عرفش. خصك ديطاي. انا من الاحسن، انا اش كنركز لان هادشي مجاني وداك الشيء، كنركز لك بالنسبه لك انت بلومبي شي حاجه، شوف المكتب ولا طالون مونريال ولا شي حاجه وابليكي على عقود عمل. من احسن عقود عمل مجانيين نفك الشروط، ما عرفتش المستوى الدراسي ديالك. شوف هذا. السلام عليكم، عافاك. بالنسبه لي تقبلوا في التمريض، التخصص ديال الممرض، واش ملي غادي يمشي لكندا ما يلقاش مشكل ديال الخدمه فيه الاول باش يقد على ما يولي خدام نيشان؟ وشكرا. حسب ما فهمت السؤال ديالك، لا تقبلتي في التخصص ديال التمريض يعني واش في لونطري اكسبريس ولا؟ راه كاين فرق. حيت لا كانت عندك اوفر دومبلو يعني عقد عمل، راك غتجي مباشره تخدم حسب ما فهمت. يعني ما تلقاش مشكله، سي سور ما غاديش يعطوك لو ستاتيو ديال انفيرمي باشولي ولا كلينيسيان. راه كاينين ثلاثه الانواع هنا ديال لي زانفيرمي. كلينيسيان باشولي هادو فوق، عندهم لا ليسونس الفوق. اوكزيليار هما ديال 6 شهور عام، وربما يخدموك بحال بريبوزي وبينيفيسيار بحال انفيرمي، على ما تدربتي وتكونتي وكدوز واحد لي تيست وداك الشيء باش كيعطوك لو ستاتيو بيرمي ديال ليكزارسيس كوم كوا انفيرمي. وي. اما لا جيتي بلونطري اكسبريس كنظن حسب ما فهمت السؤال ديالك، خاصك دير واحد بتيت فورماسيون هنا، وخاصك تتصل بلور دي زانفيرمي انفيرمي. كاين هنا كيتسمى لور، كتصل بهم، ما يعطوك يشوفك لي ديبلوم ديالك والمسائل ديالك الاكسبيريونس، ويعطوك واش دوز فورماسيون من فورماسيون، وضروري دوز واحد لو تيست ديال لا نجحتي كيعطوك لو بيرمي ديكزارسيس، كتولي انفيرمي ليغال. كاع المهن ريغلومونتي خصك ان بيرمي. ان بيرمي يعني رخصه باش تزاول المهنه هنا في كندا. شي واحد في البني، بناي، سودور، ميكانيسيان، الكتريسيان، بلومبي، كلهم هادو خصهم دي كارت كومبيتونس كنسميوهم. لا ما عندوش كارت كومبيتونس ما يقدرش يزاول المهنه. هنا هاد البلاد كلشي خصك تخلص عليه باش ودوز دي تيست باش يعطوك دوز بريفيليج ديال هاد الميسي. غادي ناخذ اخر سؤال وغادي نتمنى لكم حظ سعيد، لان بغيت نتكلم لكم على المكتب ديال المحاماه. كنخليه لكم، ونحاول نخلي لكم في حلقه. اللي بغى ماشي بالضروري، اللي بغى يعمل استشارات قانونيه كتبوا ريفيرونس دات كندا. عندكم واحد ريديكسيون بالنسبه للناس اللي عندهم شي مشاكل بحال هكا، ولا شي واحد باغي بون كله شو الدوسي ديالو. كاينين الناس كيتصنتوا ليا من كندا عندهم هاد المشاكل، بيرمي، ستاتيو، ريزيدونس، شي كله ممكن. وغادي نتمنى لكم حظ سعيد. ناخذ اخر سؤال. اسكو لو نوفو برونزويك idéal pour moi mais en bas parfait رانجو tout de suite. وي ياتي دي زونيفرسيتي، وي بالعكس كاينين دي زونيفرسيتي وفيهم بداو كيكثروا فيهم العرب، يعني المغاربه وشمال افريقيا كيكثروا فيهم ايكول كلشي. احسن لك نوفو برونزويك. هي كاين واحد كوتي نيجاتيف، شنو بعيده على ما عرفتش ملي كتكلم انت من شمال افريقيا. انت اسمحي لي نينا، كوتي نيجاتيف ان خصك تشد الطائره باش تجي لمونريال، عاد باش تشد الطائره من مونريال تمشي لكازا ولا تونس ولا لالجي ولا مصر ولا ما عرفت فين. هذا هو الكوتي نيجاتيف. اما راه تاهم بيلانغ، فرانكوفون انغلوفون فرانكوفون، فيها كلشي، رخيصه شويه وفيها كلشي، وعندك حظوظ تخليها في اسرع ما يمكن على كيباك اريما راه خصك من 3 سنين حتى 4 سنين اريما، عام وزيد ولا ريزيدونس باك بلا بلا.
خصك واحد 3 سنين ديال البروسيدور في كيبيك. نوفو برونزويك خصك عام، انت باغي ريزيدون بيرمانون من بعد. بالعكس احسن لك نوفو برونزويك. واش كنصحوا الناس نوفو برونزويك مانيتوبا وداك الشيء احسن لكم. بريتيش كولومبيا لي زونغلوفون، الناس اللي كتميتريزي اللي كتكلم باللغه انجليزيه، سيروا للويست، عندكم حظوظ. واخا تكلموا فرنسيه راه انت كتكلم جوج لغات انجليزيه وفرنسيه، عندك الحظوظ تشتغل على واحد كيتكلم مع الانجليزيه في المقاطعات الانجليزيه. علاش؟ لان كيشجعوا الفرنسيه دابا في كندا كلها، و ميم طون كتسمى انت كتولي بيلانغ، كتكلم جوج لغات. سونتر دابيل، بنكه، اسيرونس، ايكول، كوميسيون، اي مكان، سونتر، اي بلاصه غيخدموك انت الاول. اللي كتكلم جوج لغات، ماشي بحال واحد ولد تما البرتا ولا بريتيش كولومبيا كيتكلم مع الانجليزيه، انت تجي كتكلم جوج غادي ياخذوك انت، لان غادي يربحوا من وراك. كنتمنى لكم حد سعيد. شكرا لكم. ما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو، دي لايك. شكرا لكم. وغادي نكون مستقبلا الاسبوع المقبل ان شاء الله. السلام عليكم والى اللقاء.